السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما بكامل الصحة ان شاء الله، نتوما وعائلتكم مع زينتكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد اخواتاتي، فيديو جديد. كي دايرة النفسانيه ديالكم؟ واش ما غاديش نقدر نقول لكم واش ارتاحيتوا شوية، حيتاش غنشوف غير راسي راه ما قديتش والله. ما بقيناش قادرين نرجعوا لحياتنا العادية ولا نضحكوا ولا شي حاجة، والله العظيم ما بقى فينا جهد. ولكن الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا. انا صراحة مرضت ومرضني ولدي معايا بالغوات ديالو في الليل، وكيبدا يفيق ليا بالليل وبدا يتخايل وبقى يقول لي شوفي الحيط راه كيتحرك. وحتى انا اليوم كنت معاه باش كنت كنحلم ونط كنغوت وفيقته عاوتاني، ها هو ناس وفيقته ثاني بغواتي. هو صافي في الصباح فاش حطيت ليه الفطور ما بغاش يفطر، وكنقول غير كل غير شوية، غير كل شوية باش يكون فيك الجهد. قال لي ما قادرش ماما ناكل، وحتى في المدرسة ما بقيتش قادر نركز. قال لي راه كنخاف ما بقيتش قادر حتى نركز في المدرسة، والله العظيم لا بقى فيا. ولكن شنو غنديروا لوليداتنا؟ حنا براسنا ما قادرينش نبردوا على راسنا مع عساكم الوليدات الصغار. المهم الصباح هذا البنات قلت حتى شنو غندير، نعمر وقتي بشي فيديو بلا ما نبقى نخمم، نوض نخدم على القناة ديالي وفي نفس الوقت مبقاش كنخمم كي قلت لكم. واحد الجو زوين، ما كايناش الشميشه اليوم سبحان الله. دابا راه 10 الصباح وما كايناش الشميشه. شربت واحد كيس القهوة باش يلاه نتوكد شوية، ما قدرتش نفطر غير كاس القهوة، وقلت زعما نجمع الحويجات هكا في السطح. كنت نشرتهم البارح ولكن لقيت الشميشه مازال ما شفتهمش حيتاش نشرتهم غير بالعشيه. صافي قلت خليهم حتى وكنطل الشميشه هكا ونجمعهم ان شاء الله. وجيت نطلع على هادو، عرفتي هادو شحال هادي ما سقيتهم من نهار الخميس نهار الجمعة كان الزلزال، من داك النهار يعني من نهار الخميس ما سقيتهمش. عرفتي شحال من نهار دابا؟ راه تقريبا سيمانه دابا ما قديتش والله، ما قديت نطلع عليهم. لا مازال ما وصلتش السيمانة، ما قديتش نطلع عليهم. واخا نشرت البارح بالعشيه نشرتهم غير بزاف، غير حيت صافي بزاف عندي الحوايج بزاف ديال التصوين، قلت غير نقص شوية. ودابا ها نتوما الشميشه يلاه بدات كطل. انا نسقيهم وغنهبط ندير معكم الغديوه ديالي، يعني شوية ديال الطحينه نخرج منه goûter وغدا، نخرج منه الغدا وال goûter. عندي شوية ديال الكفتة وشوية ديال الطحين، قياس تقريبا كيلو ما كاملش واقيلا. نحاول نخرج منه اللي قسم الله ان شاء الله. نسقي هادو البنات هو الاول. راني طلعت معايا هاد القرعة ديال الماء، فيهم القزبور فيهم النعناع فيهم الحباق هكا، فيهم شحال من حاجة زرعه. هنا كاين شي وحدين يلاه بداو نتوما كما كتشوفوا، عرفتوا واش كيبان لكم نتوما البنات يلاه بداو كيطلوا. هنايا دايرة النعناع والقزبور، كنت دايرة القزبور ومن بعد زدت النعناع. هاد الوريدات حتى هما ماتوا ليا ديك الشميشه هادي واقيلا كطارت ليا. هادو ما كانش عليا، واخا شحال من نهار ما سقيتهمش ما كانش عليا نعاود نسقيهم، كيبغيوش الماء بزاف. هادو كاملين دايرة فيهم القزبور ولكن حتى الساعة مازال ما بانش، حتى هادي مازال ما بانش فيها القزبور. هادي واقيلا ايمن هي هو اللي دار ليا فيها القزبور، انا قلت خلي غير هاد الوريده ترجع تحيا وصافي. ويلا هانتوما معايا البنات اللي درتها نشاركها معكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير والتشجيعات. ايوا صافي البنات، من بعد ما هبط من السطح صافي قلت غندير هكا الغدا ديالي. المهم يلاه نرد الغدا هكا بما عاوتاني توصل ليا الوقيته ديال ولدي. اليوم قاري في الصباح، فدابا وصلت تقريبا شي 11 هادي واقيلا. المهم 11 قل شي حاجة اللي وصلت. صافي وقلت غنرد الغدا ان شاء الله. وقلت شنو غندير، غندير هكا بطبوط هكا معمر بشوية ديال الخضيره. فصافي فكرت حتى عييت وما بالي غير هاد البطبوط هو اللي بان لي هاد النهار. عرفتي كل نهار ورزقه الحمد لله. غير هو كي قلت لكم الجدول ما كاين ما احسن منه اختي. الجدول كتكوني هانيه مهنية، كتنوضي تشوفي داك الجدول شنو عندك فيه، كطيبيه وكتهني المخ ديالك، ما كتبقايش تعصري فيه وتخدمي فيه مسكين. ايوا صافي. المهم هنايا البنات في واحد المقيله درت هكا الزيت بلديه، شوية ديال الملحة، البصله، شوية ديال المعدنوس، عندي حتى شوية ديال الفلفله الحلوة عندي غير في المجمد، انا جبتها اختي غير من المجمد، صراحة كتنفع في المجمد هكا ما كتبقاش كتخسر ليا. غنهز منها شوية حيت اصلا ما عنديش الطحين بزاف، فشوية اللي عندي ديال الطحين فبغيت ندير بها هكا غديوه وقلتي في نفس الوقت. صافي البنات، المهم غنهز ديك المقله غنديرها فوق العافية هكا، صافي نخليها حتى تشحر مزيان ديك البصله وديك الفلفله تقلى مزيان مزيان، ومن بعد ديك الساعة نقول لكم شنو غندير فوق منها. ها نتوما البنات، المهم سمحوا لي على الاضاءة، راه حد الساعة البنات ما رجعش لينا الضو. صافي المهم راه درت الفلفله هزيتها من المجمد كي قلت لكم، درت غير واحد شوية حيت كي قلت لكم ما عنديش طحين بزاف البنات. هانتوما وغندير دابا القرعة الخضراء، حطيت هنا واحد جوج حبات هما اللي عندي، عندكم خيزو حتى هو ديروها البنات، انا ما عنديش خيزو، فاي حاجة كتكون غالية كنخليها اليوم تمايا في السوق حتى تخماج بزاف اختي. خيزو وصل 13 درهم واقيلا ولا 15 درهم، اخر مرة تقديت وصل 13 درهم، دابا ما عرفتش شحال هادي ما تقديت. صافي غنبداو نجيب فيها دابا البنات. غندير العطريه، باش العطريه في الاول ما درتهاش كي شفتوا، درت غير الزيت والملحه والبصله والفلفله هما اللي درت، تقليو مزيان. دابا غنزيد العطريه، غندير شوية ديال الخرقوم البلدي، شوية ديال القرفه، انا كتعجبني القرفه، اللي ما كتعجبوش القرفه ما يديرهاش، انا حيتاش دايرة الكفتة وكتجي هي مع الكفتة صراحة. عندي شوية ديال البزار، ما غاديش نكثر، ما عنديش مع الحرور، غير كتعجبني ديك الريحة ديال البزار. وغندير شوية ديال قزبر حبوب مطحون، صراحة ساهله ليا دغيا كيسالي ليا. عندي خاصني غير نطلع للسطح نقي الطحين، نرجع الضو ان شاء الله نطحنو، غير كنعكز عليه. وشوية ديال التحميره، صافي غنخلط مزيان. والقزبور غنعاود نديرو باقي البنات في الاخر، ماشي القزبور وانما المعدنوس هو اللي عندي، غنعاود نديرو في الاخر. غير نشوف هاد القرعة شوية طاحت غنزيد عليه الكفتة والقزبور والزيتون مقطع دوائر. صافي هادشي اللي غندير عليه البنات، ونتلاقاو ملي تبرد الحشوه ان شاء الله. غنمشي دابا نعجن وفي نفس الوقت غنصايب les cupcakes. صافي البنات، من بعد ما تشحر ديك القرعة مزيان غنزيد عليها ديك 10 دراهم ديال الكفتة، وغنزيد عليها الزيتون دوائر. صافي راه دغيا الكفتة ما كتاخذش وقت بزاف، دغيا غطيب، وغنطفي عليها ونخليها تبرد في الجنب. وغندوز دابا نعجن العجين. بالنسبة للعجين البنات، عندي هنايا تقريبا زلافه عامرة ديال ال force وزلافه مع مراج ديال الفينو، يعني الفينو كيكون قل من ال force. صافي وفي هاد الكاسه البنات راني كنت دايرة الخميره مع شوية ديال السنيده، يعني الخميره عادية ديال الخبز مع شوية ديال السنيده مع الماء دافي، كنت دايرها تمايا البنات، خليتها حتى خمرات مزيان عاد عجنت بها باش هكا ما تاخذش ليا العجينة الوقت بزاف. ايوا ما نقولش لكم عرفتي العجينة عذباتني بزاف البنات، كي قلت لكم تقطع لينا الضو، فانا مولفه كنعجن هكا بالماكينه. ايوا اختي اليوم عطيت علاش قلبت عليا كاع دوك الاعصاب اللي كانوا فيا كبيتهم في هاد العجينة مسكينه. فعجنت اختي، عجنت بزاف مني، ولكن زعما راه الخبز راه ماشي الخبز، العجين راه قليل، راه كما شفتوا راه شوية شوية، حيت كان عندي غير شوية ديال ال force وبغيت نصايب منه كي قلت لكم ال goûter، وبغيت نصايب منه الغدا. ايوا المهم انا هكا منظمة وقتي، فاش كنوض الكوزينة كنوض دقه وحده كندير كاع الشقة ديالي، وبالعشيه كيشيط ليا اختي ديالي كنكون هانيه وكنعس هكا ولا. المهم عطا الله ما يدار، عطا الله اختي ما يدار، تهلاي في راسك، تقراي الكتوبه ديالك، المهم عطا الله ما يدار، تقراي القران ديالك. المهم ديك العشية كتشات لك تشوفي هكا العائلة تمشي عندهم، المهم كتنظمي الوقت ديالك وكيشات لك النهار، يعني في داك النهار كتحاولي ديري واحد الوقيته لراسك. الا شفتوني كندخل ونخرج في الهضرة البنات، راه والله العظيم الا باقي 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 الخلعة فينا، والحمد لله على كل حال. المهم البنات دابا في هاد الوقيته راه رجع الضو، غتشوفوا الاضاءات تبدلات. صافي كنهز داك العجينة ديالي، كنحاول انني نقرصها غير بالفينو، ما كنقرصش بال force، وكنحاول ما نكثرش هكا عاوتاني بزاف ديال الدقيق، كنقرصها غير هكا بيدي شوية، ما محتاجيت لا دلاك لا والو. صافي وكندير ديك الحشوه من بعد ما كتبرد، ومع شوية ديال الفرماج مخلط عندي تما الموتزاريلا والفرماج الاحمر. صافي كنسدها كما كتشوفوا، يعني كما شفتوا قبيلة. هذه الثانية كنعاودها معكم، كنجمعها من الجناب. صافي وكنحطها على جنب حتى كنساليهم كاملين، عاد كنجي نسبق الاولانيه. راني في هاد الوقيته دايرة المقله تسخن، غنسبق الاولانية حتى هي ونبدا نطيب اختي، ونبقى ندهن المقله مرة مرة بشوية ديال الزيت باش يتحمروا لينا ويولي فيهم واحد اللون زوين. المهم هادي زعما غديوه ساهله ماهله مع بريريد اتاي ولا عصير، المهم اللي قسم الله، وراه ساهله وماهله كي قلت لكم، وهكا كتبدلي. وصراحة هاد الحويجات كنديرهم بزاف غير في رمضان، يعني كاع المملحات الاغلبية والشهيوات كاملين كنديرهم في رمضان. الاغلبية كنديرو اختي غير طاجين مريقه طاجين مريقه، هكا زوين تبدلي بيه وكيجي خفيف وحسن. صافي راه كي قلت لكم راه المقله كنت درتها من قبيلة تبدا تسخن، غندهنها بشوية ديال الزيت كي قلت لكم، غير مرة مرة اللي كندهن بالزيت، ماشي كل مرة كندير الزيت. راني خدامه هنا وفي نفس الوقت راني كنجمع ميعناتي، اي حاجة لحتها في لافابو كنغسلها باش تبقى لي اختي الدنيا نقية وهي هذيك. وغنصايب معكم des mini cakes حتى هما متاكدة غيعجبوكم، غيبقاو معايا البنات. غنكملوا البطبوط وغنصايبهم، راني صايبتهم في هاد الوقيته، راني دخلتهم للفران، ولكن في المونتاج بغيت نقاد لكم كل حاجة بوحدها، يعني نبدا معكم البطبوط حتى نساليه، وديك الساعة ندير معكم des mini cakes باش هكا ما تدوخوش البنات. صافي غنستمر بنفس الطريقة حتى نطيب كاع العجينة اللي عندي كما شفتوا، ما كنخليهاش، كندير لها بحال الطريقة ديال المسمن يدي فيها. هنايا البنات كان باقي الضو مقطع علينا، حيت كي قلت لكم هادو راه دارتهم في الوقيته اللي كنطيب البطبوط، فاش جا الضو راني دخلتهم الفران. في المقادير البنات فيهم جوج حبات ديال البيض، جوج sachets ديال الكاكاو، جوج خمارات، واحد دانون ديال الشوكولات، كاس ديال القهوة، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، قبصه ديال الملحة، جوج كيسان ونص حتى 3 الكيسان ديال الطحينه البنات، وقبصه ديال الملح قلتها لكم. بالنسبة للقهوة تما درت قهوة سريعة الذوبان هي اللي درت ديك ال sachet، ذوبتها هكا في كاس ماء طايب باش دغيا تذوب ليا، هي اللي درت تمايا البنات. ودابا غندوز نخدم ان شاء الله في واحد ال bol هكا، غندير جوج حبات ديال البيض، قبصه ديال الملحة وسنيده، غنخدمهم مزيان. صافي البنات، المهم كنزيد داك الكاس ديال القهوة من بعد ما كنخلط ديك السنيده مزيان، كنزيد داك كاس القهوة، ومن بعد كنزيد الزيت، كاس ديال الزيت، وكنزيد دوك جوج sachets هكا ديال الكاكاو اولا جوج المعالق ديال الكاكاو، يعني على حسب باش كتخدموا نتوما. انا كي قلت لكم مؤخرا وليت كنخدم بزاف بهاد ال sachets، كيجيوني حسن المذاق والمنظر اولا اللون، قلت لكم المنظر المذاق واللون ديالهم كيكون زوين صراحة، احسن من هذاك ديال العبار. صافي راني ضروري ما كنغربل اي حاجة كنزيدها في هاد النواشف، ضروري ما كنغربلهم باش هكا ما كيعذبونيش هاد الناس في الخدمة ديالهم. صافي غنغربلهم مزيان مزيان، ومن بعد غنبدا نزيد البنات في الطحين، وغنزيد دوك جوج خمارات. اما هاد دانيت اولا هاد الطانون ديال الشوكولات راه كنخليه حتى الاخر عاد كنزيدو. صافي البنات، بالنسبة للخليط راه كيجي شوية ثقيل بحال ديال les cupcakes. ما كيجيش خفيف بحال ديال الكيكه. صافي دابا في الاخر غنزيد هذا ديال الشكلاط، هاد دانون ديال الشكلاط. تقدروا تزيدوا جوج ثلاثة يا اختي على حسب الميزانية ديالك، على حسب جيبك اختي، انتي وجيبك اختي، ديري قد ما بغيتي. المهم راه كيعطي فيه واحد المذاق اللي هو زوين. صافي غنزيدو البنات ونخلطو مزيان مزيان، نحاول ندخلو فيه مزيان. كما قلت لكم البنات، عرفتي التنظيم ديال الوقت اهم حاجة، وحاجه اللي هي مزيانه انك تنظمي وقتك، كيدوز عندك نهار زوين، ما كتكونيش مضغوطه. وشحال من حاجة، المهم شحال من حاجة كدوز عندكم. انا راه في هاد الوقيته البنات فاش خلطت هاد les mini tartes، ماشي les mini tartes، les mini cakes، راه البنات انا يلا في هاد الوقيته يلا دايرة البصله والفلفله يتقلاو، يعني راه ايد هنا وايد هنا، دايرة البصله والفلفله يتقلاو، وما بقيتش مقابلاهم باش نبقى انا كنضيع تما في وقتي. جيت قلت غنصايب هادو هنايا في ال séjour، هنايا كاين شوية ديال الضو، غنصايبهم هنايا. ديك الساعة بما تقلات ليا ديك البصله والفلفله، ديك الساعة نكمل الحشوه، عاد نعجن العجينة ديال البطبوط. يعني راه ايد هنايا وايد هنايا، والله العظيم الا في هاد الوقيته راه مازال ما عجنتش البنات البطبوط، غير كي قلت لكم انا في المونتاج بغيت نقادو لكم يجي داكشي منظم وكلشي مزيان. صافي هزيت هاد القوالب الصغار، تقدروا ديروها كي قلت لكم غير في moule كبير وتهنيو راسكم. انا بغيت نبدل شوية، بغيت نبدل اختي شوية، ما نبقاوش نديرو نفس الحاجة نفس الحاجة. صافي دهنتهم شوية ديال الزبدة ورشيت عليهم الطحين، خصوصا من الجوانب، كنأكد على الجوانب باش هكا دغيا كيديمولاو من ال moule ديالهم فاش كيطيبوا. صافي كندير تقريبا معلقه ونص، ما كنعمرهمش بزاف، راه كتخرج كمية زوينة زعما. الا كنتو هكا كنتو الناس قلال، راه غتبقى عندكم مده اسبوع تكونوا مهنيين من ال goûter ديال وليداتكم. كيخرج هكا، انا كيعجبوني هاد الفرديين اكثر من ديك الكيكه الكبيرة وقطع انت قطعي انت قطعي انت. فانا احسن حاجة بالنسبة لي هي هادو الفرديين، سواء البيتزات الفرديين، سواء الكيش الفرديين، سواء هاد الطارطات الفرديين، سواء هاد les cakes الفرديين، سواء les cupcakes. المهم شحال من حاجة كيعجبني داكشي يكون متيول وصغيور وكلشي ولذيذ، ضروري ما يكون شي حاجة لذيذة. صافي غنعمرهم البنات وغنشعل على الفران. راني في هاد الوقيته اللي كنعمرهم راني شعلت على الفران يبدا يسخن باش نطيبهم، باش دغيا ندخلهم نطيبهم، وعاد ندوز ديك الساعة نكمل. راه هنايا كملت الحشوه، درت القرعة ودرت كلشي. دابا دازت عاوتاني في الوقيته اللي كطيب ديك القرعة والكفته، دازت عاوتاني نعمرهم، وفي الوقيته هما اللي كيطيبوا غندوز نعجن. يعني راه قلت لكم راه ايد هنا ويد هنا، منظمة الوقيته ديالي وكلشي. اليوم ما عنديش شقه صراحة، ما غاديش نجمع الدار، خصصت اليوم غير الكوزينة وصافي. يعني داكشي علاش درت هادو باش نتهنى عاوتاني واحد يومين ولا 3 ايام غنكون هاني عاوتاني من ال goûter ديالهم. ايوا هنايا البنات صافي راني خرجتهم من الفران، بارد الفران، خليتهم حتى بردوا. غتشوفوا راه رجعت داكشي كاع اللي كيكون فوق الفران رجعتو، صافي راه بردوا. صافي خليتهم حتى بردوا مزيان، وذوبت هنايا شوية ديال ديك الشوكولاط Aiguebelle، ديك اللي فيها الكاكاو شوية طالع، مع شوية ديال الشوكولاط العادية ديال كالا، ذوبتهم هكا في حمام مائي. صافي غندهن ليهم غير الوجه ديالهم من الفوق، وغنزوقهم داكشي اللي عندي. شوية غنزوقو باللوز effilé هكا محمر، شوية غنزوقو بال coque، يعني شوية هكا شوية هكا، كل واحد شنو غندير ليه باش هكا يبقاو في المنظر زويونين ومختلفين. تقدروا من الاول انكم في الخليط انكم النص ديروا ليه الكاكاو والنص ديروه بلا كاكاو، ولكن الا كنتو غديروا نص بلا كاكاو داك القهوة خاصكم تعوضوها يا اما بكاس الماء عادي يا اما بكاس الحليب. انت يا اختي داكشي بسيط، زين بسيط، ولكن عاطي المنظر وكلشي. هانتوما البطبوط ديالي حتى هو راه طايب، وفاش كتقطعيه اختي هو سخون كيخرج منه داك الفرماج كيتجبد هكا بحال البيتزا. حيت كي قلت لكم خلطت ما شوية ديال الموتزاريلا والفرماج احمر، والله العظيم الا جا زوين والمذاق زوين والمنظر زوين. هانتوما شكر راسو يلاه داز من هنا، شفتوه ياك؟ انا متاكدة شفتوه فاش يلاه داز من هنا، والله العظيم الا زوينين. حتى خوتي هكا عجبوهم، قالوا لي لذاذين هاد les mini cakes، فغير جربوهم البنات. هكا كيجيو صراحة في المنظر حسان من هذوك، من شي كيكة هكا كبيرة حسن، والله العظيم الا حسن. صافي مع بريريت اتاي بالنعناع عمرته هكا باش نتغداو به. دوك les mini cakes البنات راه نحطهم في الثلاجة، غير هزيتهم نصورهم معكم. اما راه دابا غير وقيته الغدا غناكلو غير البطبوط مع بريريت اتاي. صافي الحمد لله حمدا كثيرا، يعني راه الخير والبركة. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتلاقاكم في فيديو جاي ان شاء الله. شكرا لكم على حسن المتابعة، ما تنساوش ليا اللايكات. بسلامه.